وسهلا بكم في منتدى الجامعة العراقية، وحياكم الله. رمضان كريم، صيام مقبول وفطور شهي. نقدم لكم هذا العام حزورات رمضانية، راجين من الله أن تنال إعجابكم. هلا هلا بالغالي حجي محمد، شلونك؟ شخبارك؟ هلا هلا والف هلا بالغالي ام عامر. ما شاء الله حجي محمد، اليوم وجهك منور، ان شاء الله دوم. هيجي الله يحفظك ام عامر، الله يحفظك والله يخليك. والله يا ام عامر انا شاكر ربي على عطاياه، واجمل شيء بالانطاني هيك برية عراقية تشوفيها بالباكيت مسلفله، خايفة على زوجها ومدبره وذكيه. اي ادري اني، بس شوقتني، تعال احكي لي ايش صاير وياك. يا مرة اسمعيني، انت شنو مشكلتك؟ ما تشبعين من الذهب؟ يعني اكفر اخذك وياي العرس وارجعك وياي القى خلقتك هيك مقلوبة قلب؟ محمد اريد افتهم ليش لا، هو الذهب من المنقصه اشي خير وبركة، وبعدين انا مو اقل من النسوان، اشي كلهن لابسات اشكال والوان، وانا بس على ذنيك القطعتين وبس. اوف اوف على كيفك، ماني ما اتحمل قلبي رجيج. اي بس يا عيني يا عيني يا قلبي، يا هاي الفلوس اللي اني جامعها المن، غير جامعها للتجارة، المن جامعها. حمودي محمد صدق الحمود، اهو انا ما عندي غيرك. الرسالة جالتنا فاطمة بعد اسبوع، اريد البس شيء جديد حمودي، اريد افخر بين النسوان، احلى حمودي، احلى غالي على قلبي. حياتي حياتي انت، امري لله والواحد القهار. هاي الفلوس راح اقسمها بيني وبينك، هاي شده، هاي شدتين، وهاي الثالثة. اشتري اللي يعجبك عيوني. ها حجي محمد، وتالي؟ أوالي انهجم بيتي، ضاعت فلوسي، صرت قاعد على الحديدة. أوالي يما اسم الله محمد، محمد اسم الله على قلبك، أعوذ بالله، ايش بيك؟ محمد ليش تقول هيك؟ ليش أقول هيك؟ التجارة كلها احترقت وأنا ضعت وقاعد على الحديدة. هسه شوفيني قاعد على الحديدة. محمد ولك فدوة لك، فدوة لك المحل والبضاعة والتجارة. محمد شلون على الحديدة؟ هذا الذهب اللي جاي نشتريه إما للزينة، هاك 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 فدوة وحلك، هاك قني التراجي وهذا البتوت وهذا الصندوق بقية الذهب كله بي، ولك أروح لك فدوة أنا والذهب، أنت كنزي. انت غلاتي، وانت اللي جبته وانت اللي تعوض لي اياه. المن انا خازنته غير الهيك يوم. اي حجي محمد، ليش اكو غير العراقية توقف لك بالشدة؟ صدق لو قال ابو المثل. يا ترى ايش قال ابو المثل؟ والآن بعد أن استمعنا إلى قصة المثل، مطلوب منكم أن ترسلوا الإجابة لنا، وهناك جائزة تنتظر الفائز في أول أيام عيد الفطر المبارك. مع تحيات منتدى الجامعة العراقية.